انسي مزيان؟ بخير. الحمد لله، مزيان. خير. الحمد لله. جا خاك عاود. وقول غير السلام عليكم بعدا. وهذه 10 ايام باش جا قيل معنا. علي با عيط لي قال لي اصيلة ما فيهاش الخدمة، غيبقى معاك الا بيد مني ندبر الخدمة. وانا حشمت منه، ما جبرت ما نقول له، وانا كرهت يمشي في حاله. شكيله هادي، قلت لك مرة اخرى ملي كان هنا يدالي 100 درهم تجيب ياك، عارفه خاك فيه يدو. المهم نخبعو الفلوس وصافي. نخبعو الفلوس، ما بقاتش دار هادي، بس محطة كيران. شحال غيبقى هذا هنايا؟ شوف علي دبر الخدمة يخرج يكري. تا يدبر الخدمة عندك يبقى هنايا ونخرج نكري انا. ابا. اش كاين؟ ابا محصورة. وشني نمشي نجيب لك طواليت؟ لا ابا حبيبه في الطواليت هذيك صار من نص ساعة وانا كنستنى وانا مزروبه خصني نمشي مدرسه. ما قلتلكش كي دخل معاه تليفون طواليت، عاد كيبدا يبارطاجي ويعمل j'aime ويقرا في vidéos، الدار كاملة فيها الويفي ولا تما زايد ياك. الصباح هذا خصنا الطواليت كاملين. ودابا نعملوا les couches باش ترتاحوا. واخا تعملوا les couches، شكون اللي غيشريهم له؟ انا اللي غنشريهم له. انا غنمشي نتسخر. وجي معاك فروطه، راه شحال ما دخلتيها للدار. ما غنجيبهاش، خاك بدا كيتريني الحديد بكلوب للنبيره، كيبقى فيها غير قزبر ومعدنوس. خدم عليها انا. سبحان الله يا ربي، جبرتيني كنقول مع بالي بنتنا في سن المراهقة، السن اللي كيتفلسوا فيه البنات. ربي صيفطنا خا يعيش معنا باش يحديها. دابا بحال اللي كتبغي تقول لي خاك هو المنقذ هاد الاسرة ياك. لا واخا تفلس غير يمشي بحالو، سما نعملو شي مصيبة شي نهار ونتفلسو كاملين. ماما. نعم بنتي دخل. ماما حبيبو ما خلانيش نعاس. علاش عنده؟ كيهضر مع شي وحده في التليفون وعاد كنعس ما حدا البيت ديالي، كيهضر بالجوطه، ما انا كنسمع كلشي وهادشي يوميا. انا عيت صبره، عيت صبره. صباره بنتي صبار، حبيبك في سن المراهقة، السن اللي كيتفلسوا فيه الولاد. الحمد لله ربي جابو لعنا باش تحدي عليه وترد البال معاه. صبار الحبيبة صبار، مشي لبيتك يا بنتي مشي، الله يرضي عليك. هذا جاي يحدي عليها ولا جاي يعلمها؟ واقيلا جاي يعلمها، علمها تهضر في التليفونات. سن المراهقة، الله يخليها سلعه. او السوائل الصابونيه سواء الحاجات الحديثة، يعني سبحان الله. هل هذا غسل؟ هو الغسل بالماء. مينا. نعم. التليفون ديالك. الو ابا، كيف تينا؟ لاباس عليك؟ انا مزيانه لاباس الحمد لله. واحد ماما اش كتعاود؟ ايوا الحمد لله. اجي نسقسيك ابا، شنو نعمل مع السكر؟ ايه تعوض مزيان، مبقاش كيطلع. واللي كان كيطلع له السكر هو هنايا جاي يطلعوا لي. ايوا صافي، تبع الدواء ديالك ويكون خير ان شاء الله. احمد لاباس عليه، تعالي الحمد لله. هو هنايا. واخا واخا واخا. اوبا خصو يشوفك احمد. الو نسيب، مزيان صحابي خير الحمد لله. احمد دابا عاد خرج، ناض من النعاس غدا وخرج، ناض من النعاس مع الطال مسيكن، حيت كينعس مع الطال كيبات يتفرج الافلام جوج ثلاثة عاد كينعس. لا مزيان مع راسو مزيان. الخدمة كيفتاش الخدمة هي ملي كيجي مكلوب كيدوش ويخرج يفتش الخدمة مع 4 5. لا مزيان مع راسو، وكيلبس الحويجات معايا، خصني بصابونه ديالي، كيعمل لي بارفان ديالي. لا مزيان مع راسو. تليفون tactile. عنده تليفون طاكسي، ما عرفتش منين جاه. مزيان مع راسو. الو با، خصني نسقسيك، واحد اختي اش كتعاود؟ توحشت لا. قل لي احمد، الوالد شنو عامل مع السكر؟ هو تما راسه مرة طالع مرة هود. وهذا خصو شي واحد اللي قابله ولا؟ الوالدة كتقابل. وانا اختك قالت لي الوالدة بيدا فيها الروماتيزم. كتخلف بالدرا مسكين. هادي خصها اللي يقرب لها ويمكن لها. الوالد كيقابله. الوالد مريض والوالدة مريضه، الظرفه زايره عندكم كبيرة صاحبي. كطلعتي تما يعملوا لك شي بيعه وشريه، الوالد عنده تقاعد، تعاونوا مع بعضكم، راه تينا اللي عندهم وقابلهم. ايوا انا قلت لهم يجيو لنا هنا الاخت قابلهم، ما كيسمعوش، الله يهديهم وصافي. يجيو لنا هنا نقابلوهم، وانا في غنمشي ديك الساعة عند الدار زايله. يا رجال اخر الزمن. اش عندك نسيب؟ الرجال هما اللي حاربوا بلاد، ماتوا هادو. عندك الحق، هادوك هما الرجال. انا حرفاني نحرر غير الدار ديالي. المهم انا في الدار اختي. شنو عند اختك؟ اختك في حالك جات في الصك ديالها. شكون؟ بلاتي انا وادا. احمد علي بابا ما جاو، انا مش نفتح لهم. الدار لا تستطيع رؤية شيء في الأسفل، هذا مخيف. مشي لي انا بغيت. معلومة في المياه التي تعكرها الرمال.